السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأخوات. معكم وصفات هند الاقتصادية. اليوم البنات جيت نقدم معكم واحد ميني كيك اللي رائعين بالجهد البنات، بالكريمة ديال الحامض. ساهلين البنات، ساهلين في طريقة التحضير وساهلين كذلك في المقادير. مكونات جد بسيطة وكيخرجوا لنا البنات كميه اللي هي كبيره تبارك الله. يعني هاد المقادير اللي غادي تشوفوا معايا البنات غادي يخرجوا لنا 20 حبه تبارك الله. هانتوما كيف تشوفوا معايا البنات تيجيو مذهبين وبديك الكريمه ديال الليمون اولا كريمه الحامض. المهم البنات غادي نخليكم البنات مع المقادير ومع طريقه التحضير. الله يسر الامور. البنات هاني رجعت معكم. بالنسبه للمقادير يعني مقادير بسيطه البنات، بسيطه. عندي هنايا كاس لاروب البنات ديال السكر سنيده، كاس لاروب نتاع السكر سنيده، واللي كيبغي الحلاوه بطبيعه الحال يدير كاس. وعندي هنايا البنات هانتوما كتشوفوا معايا كاس كبير ديال الحليب. شفتوا كاس كبير ديال الحليب، يعني الا بغيتو ديروا بكاس ديال العنبه غادي ديروا كاس وربع ديال الحليب. وعندي هنايا كاس لاروب، يعني كاس غير ممتلئ، باقي لي واحد كاس لاروب ديال الزيت. هانتوما كتشوفوا معايا كاس لاروب ديال الزيت. عندي جوج بيضات، واذا كانوا البنات اذا كانوا البيض صغير ديروا 3، اذا كانوا كبار ديروا جوج. وعندي واحد فانيا وجوج خمارات حمرين. وبالنسبه للدقيقه البنات على حسب الخليط. وانايا بغيت ندير هنايا واحد شويه ديال السميده ديال الحلوى، هي اختياريه. المهم البنات هانتوما كتشوفوا معايا المقادير كي قلت لكم جد بسيطه. هانتوما بقاو معايا باش نخلط. هانتوما البنات كيف تشوفوا معايا اول حاجه يعني كنهرس دوك جوج بيضات وكنضيف ليهم هذا كاس لاروب ديال السكر سنيده. بسم الله. وتنبقى مع التحريك بطبيعه الحال. كيتنساش ندير العناصر مع بعضياتها. المهم كنبقى كنحرك لكم البنات يعني بطريقه جد بسيطه. كتخرج لنا كميه كبيره ديال دوك ميني كيك. عندي غادي نزيد الزيت يعني غير بشويه. انا كنحرك وكنبقى كنضيف الزيت. نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. صافي وكنبقى كنحرك البنات. غادي نضيف واحد القبصه ديال الملحه البنات، نسيت ما ذكرتها لكم، يعني واحد القبيصه صغيره ديال الملحه غادي نضيفها حتى هي. ودابا غادي نضيف الحليب. بالنسبه للبنات الحليب الا عندكم الليمون ممكن انكم تضيفوه، ولا ما متوفرش عندكم ليمون ديروا دانون ديال الفاني ولا الحليب. المهم اللي متوفر عندكم البنات في البيت ممكن لكم انكم تستعملوه. كي قلت لكم كاس وربع ديال كاس العنبه، كاس وربع ديال الحليب. صافي تنبقى كنحرك بهذه الطريقه جد ساهله البنات. كنقولها وكنعاودها. دروك غادي نضيف ديك الساشيه ديال الفاني، واللي بغى يدير قشور ديال الليمون ممكن اللي يضيفهم. المهم لكم الاختيار البنات. غادي نبقى كنضيف هذيك السميده ديال الحلوه اللي قلت لكم البنات، هي غير اختياريه. انا كتعجبني صراحه الله في هذا ميني كيك، كتعجبني تقريبا شي 3 المعالق كبار ديال السميده ديال الحلوه، السميده رقيقه البنات. في هذه الاثناء فاش غادي نضيف الدقيق غادي نحل الخماره، غادي نضيفهم دوك جوج خمارات البنات.
وغادي نبقى كنضيف الدقيق تدريجيا البنات بعد ما غربلته بطبيعه الحال. نتوما كتشوفوا معايا البنات، يعني دغيا كيوجدوا ميني كيك دغيا بسرعه وبكميه كبيره. ممكن تضيفوا البنات الكاكاو بالاخوات اللي يعني كيبغيو يبدلوا الشكل، يديروا نص سيكون هكا دقيق ابيض ونص يزيدوا واحد الكميه ديال الكاكاو، تقريبا معلقه كبيره ديال الكاكاو ويضيفوها. البنات انا رجعت معكم بعد ما دخلت هذاك الدقيق كامل في الخليط اللي متوفر عندي. انتم كتشوفوا البنات شفتوا، يعني العجينه البنات ما تكونش قاصحه، حاولوا انها تكون شويه متوسطه باش يجيو هشاشه البنات. دابا الليمون ديالي هانتوما كتشوفوا ها هما، هادو هما دوك الليمون ديال سميتو المول العجيب، تيكونوا صغيورين. دهنتهم بشويه ديال الزبده والدقيق صافي، ودابا غادي نبدا كنعمر فيهم. كي قلت لكم البنات يعني هاد المقادير هادو راه كيخرجوا لكم كميه اللي هي كبيره. بسم الله، غادي ناخذ واحد الملعقه وكنبقى على هاد الطريقه هادي. بسم الله. المهم غادي ندير معكم واحد جوج باش تشوفوا ديك الساعه انا نكمل. بطبيعه الحال كنا كنعرفوا، وكي قلت لكم البنات راه تيجيو رائعين رائعين. تقدروا تعمروهم من الوسط ديالهم بالشوكولا اولا بالكريمه اللي متوفر عندكم البنات، اللي متوفر عندكم. تقدروا كاع دهنوهم بالكونفيتير وديروا لهم شويه ديال كاوكاو هكا مهرماش ولا اللوز اللي متوفر عندكم البنات، يعني راه اقتصاديين وفي متناول الجميع، كلشي يقدر يقدموا للبنات. راه كيديروا 2 دراهم الوحده، 2 دراهم اللي كيديروا الوحده. شفتوا البنات، يعني كنخليو واحد القياس فاش انا طلع الكيكه. صافي غادي نكمل البنات على هذه الطريقه هذه حتى نكمل هاد ليمون اللي عندي كاملين، وديك الساعات نرجع معكم. البنات انا رجعت معكم بعد ما كملت ليمون اللي متوفرين عندي كاملين، يعني عمرتهم. دابا غادي ندخلهم للفران على نار تكون متوسطه البنات. منين كيتحمروا المهم كياخذوا اللون الذهبي غادي نخرجهم البنات. وغادي في هذه الاثناء هذه غادي نحضر الكريمه اللي غادي نعمرها بهم. المهم انتم بقاو معايا البنات باش تشوفوا الطريقه ديال الكريمه وبين ما يخرجوا ليا هاد ميني كيك من الفرن. الله يسر الامور. البنات انا رجعت معكم. بالنسبه للكريمه اللي غادي نزوق بها هذاك دوك ميني كيك اللي غادي نخرج من الفران وغنخليهم حتى يبردوا البنات مزيان، عاد غادي نعمر بهم هاد الكريمه هادي. عندي هنا كاس ديال الليمون، هانتوما كتشوفوا معايا كاس ديال الليمون. ممكن لكم البنات تديروا الحليب في بلاصه الليمون، لكم الاختيار. عندي البنات هنايا 3 ديال المعالق ديال مايزينا و3 المعالق البنات ديال السكر. بالنسبه للبنات السكر فهو اختياري، تقدروا ديروا 4 ولا ديروا غير 2، المهم على حسب الحلاوه نتاع الانسان. وعندي هنايا واحد شويه ديال لاروم ديال الحامضه البنات، غادي ندير واحد الربع ديال المعلقه، ما نكثرش يعني القليل فقط باش يعطيني داك لوغو. بسم الله على بركه الله. كنكبوا هذاك الليمون وكنزيدوا عليه داك النشا، شفتوا البنات ديك المايزينا وداك السكر، وكنبقاو كنحركوا تحريك مستمر بطبيعه الحال. كنبقاو البنات على الطريقه هذه. في هذه الاثناء هذه غادي نشعلوا على نار تكون مهيله البنات، وغادي نبقاو على تحريك بطبيعه الحال. البنات هانتوما كيف تشوفوا معايا كنبقى على يعني التحريك مستمر البنات على نار تكون مهيله بطبيعه الحال. النار البنات تكون مهيله وكنبقاو كنحركوا حتى كيعقد لينا الخليط.
المهم النار البنات كي قلت لكم تكون مهيله صافي البنات. يعني طريقه سهله ديال الكريمه بطبيعه الحال. مقادير اقتصاديه: كاس ديال الحليب و3 المعالق ديال مايزينا اولا لا كريم باتيسري و3 المعالق ديال السكر. صافي البنات ستنبقى على الطريقه هذه حتى كتعقد ليا الكريمه، وغادي نرجع معكم باش تشوفوا. غادي نعمر الميني كيك اللي متوفرين عندي، خليتهم دروكا تيبردوا. البنات هاني رجعت معكم بعد ما خرجت الكيك من الفرن. هانتوما كتشوفوا كيكون يجي على هذه الطريقه هذه، يعني كيجي على المذهب. بالنسبه للكريمه البنات ها هي راه عقدات ليا، شفتوها كي تتكون عاقده البنات. كنبقاو على هذه الطريقه. هانتوما شوفوا بقاو معايا باش تشوفوا. كندير واحد الملعقه اولا 2 معالق هكا، المهم واحد الكميه لا باس بها. كنسلقوه في الوسط ديال في الوسط البنات. هانتوما كي تشوفوا معايا البنات كي قلت لكم كندير واحد الكميه اللي هي لا باس بها، كنديرو في داك الوسط. يعني كيجي واحد الاول البنات غزال والله العظيم، تجي ديك النكهه ديال الحامض ديال الليمون. المهم كنبقى البنات على هاد الطريقه هادي. هانتوما كيف تشوفوا معايا حتى كنكمل لي ميني كيك اللي متوفرين عندي، وغادي نرجع معكم باش تشوفوهم في الشكل النهائي. المهم هانتوما بقاو معايا باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم. الله يسر الامور. البنات هاني رجعت معكم بعد ما كملت يعني كملت ميني كيك، كملتهم عمرتهم بالكريمه كيف شفتوا معايا البنات، وزوقتهم هكا بريقه ديال النعناع. المهم البنات ممكن تزوقوا من الفوق باللوز ايفيلي اولا اللي متوفر عندكم. هانتوما كتشوفوا تيجيو روعه البنات. كنتمنى انهم يعجبوكم البنات، وبطبيعه الحال انا متقنه غيعجبوكم حيت فيهم واحد لوغو رائع بجهد. الطريقه البنات كي قلت لكم راه ساهله وبسيطه. المهم البنات هادو هما الميني كيك ديالي، غادي نخليكم البنات وميعادنا في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساونيش بارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وضغطوا على زر الجرس، وخليوا لي تعليق اللي يكون محفز بطبيعه الحال. والله يسر الامور يا ربي يا ربي. وميعادنا في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.